مساء الخير، مساء النور اخواني اخواتي. اليوم من داخل الترمواي. انا هاد الايام صورت لكم، كنتكلم لكم عليه كثير. الترمواي هو وسيلة من وسائل النقل في المغرب، وبالاخص غنتكلم لكم على الدار البيضاء بحكم انني من ساكنة الدار البيضاء. الترمواي هذا وسيلة للنقل، يعني توصلوا في نهار. يعني الناس اللي مثلا تجي زيارة او سياحة لمدينة الدار البيضاء، يعني بغات تجول مدينة الدار البيضاء، بغات تشوفها، يعني ما عليها الا بالترمواي. ترمواي رائع رائع صراحة. يعني فيه، يعني كنقطعوا التذكرة في مكان هناك قريب يعني منه، قريب منه، يعني في تذكره بتقطع، يعني كل شيء اوتوماتيكي، بثمن رخيص، يعني مش غالي. انا بدا عجبني، يعني تقدروا تجولوا الدار البيضاء كلها. مر بينا بعدا، وعلى فكرة على حسب اتجاهات مر بيا من درب السلطان، من ايضا من جنب عمالة أنفا، ومن ساحة ماريشال، ومن في فندق هناك، فندق حياة ريجنسي. ها هو المكان، ها هي ساحة ماريشال، ها هي هادي. وكاين هنايا، هو قريب، لكن ها هو فندق حياة ريجنسي، معروف مشهور بالدار البيضاء. واكيد غيمر ايضا من اتجاهات اخرى، غياخذ اتجاهات ثانية، يعني وصولا الى الحي المحمدي، ومن بعد غادي يزيد يشوف اتجاه اخر، يعني على حسب. واكيد كيكون عنده ال terminus، يعني نقطة النهاية ديالو. وفي ايضا بيروح يمين، وفي اللي بيجي يسار. انتم غتشوفوا واحد جاي يسار، انا الحين ماشية يمين، وغادي يجي واحد يسار، يعني غياخد اتجاه ثاني. يعني هذا وسيلة من وسائل عفوا وسائل النقل، يعني سريعه. يعني تقدري مثلا، انا نتكلم لكم على الدار البيضاء، يعني تجولوها في نفس اليوم تشوفوها. كنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنسونيش من الاشتراك والتعليق. الى فيديو ثاني ان شاء الله، واتمنى لكم الصحة والعافيه. اختكم روبي روبي ام انس تحبكم في الله، والى اللقاء فيديو ثاني ان شاء الله.